باعوا لي التجربة مالته، باعوا لي الزرف بثواني. شلون قلبك يعطيك تعوف هيك منتج وهيك عرض وانت صاحب سيارة وما عندك عده بالبيت؟ تعال باوع لهاي الجنطه شنو تحتوي. drill شحن ويا ال polish مالته سيارتك، والبراين الحديد والبراين الخشب ولقم، وايضا اكثر من راس من الدرنفيس العدل والمربع وال cutter، وهذا الراس للاماكن يعني فك البراغي بالاماكن الضيقه، وهذه الفيته و double بطارية والشاحنه مالتها. باوع لي ال drill شلونه يجيك، شنو بثلاث شغلات، الشاكوش والبرينه والبرغي، فد شي الا عملاق وخرافي. باع السرعة مالته 25 سرعه، وكل الحديد الفولاذ والبلاستيك المقوى. وايضا تعال باوع هاي الميزة الحلوة، باوع هاي الميزة اللي مو موجودة باي drill، قبان، قبان بداخل ال drill حتى شنو تضبط البسمار مالتك او البرغي، فد شي كلش قوي وكلش عملاق. وهذا ال drill شنو 1350 دوره بالدقيقه، هذا العدد ما موجود بال drill العادي، بس بهذا ال drill الخرافي. ويجيكم ال battery مالته، هذا ال battery بقوة 36 فولت، يعني عملاق الى ابعد المراحل. باوع للجنطه اللي تجي مرتبه وحلوه وبلاستيك، تخليها بالصندوق مال السياره، تخليها بالدولاب مال عده مال البيت، راح تحتاجها وتفيدك كلش هواي. باوع ال design الانيق مالته. كل هذا والتوصيل متوفر الى كل محافظات العراق، اطلبوه قبل نفاذ الكمية.